خبر الجريمة الأخيرة اللي صارت بمحلتكم وصل للحكومة. شو هالحكي؟ بدي الفاري العاد بعتني. أنا متأكد إنه نفس الشخص اللي عم يحاربني هو اللي قتل المقتورة. معولاخي وياه. مصيبة يا ستي. الخنجر طلع مو شغل الشام. تأكدت من هالشي يا آغا؟ ما فاتت براسي هالقصة بالمرة. طوق البنات يومياً 7 المساء على LBCI وال LDC.